الحمد لله مريوم، انا نجحت. بابا منتظرنا، راح يجيب له هديه. ذكرى، انا بابا شهيد، كل مرة من ننجح يتلقانا بالباب وبيده الهديه. انت من نجحت رفعت راس ابوك، ان شاء الله ابوك بالجنه. بابا بابا، نجحت، طلعت اولى على الصف، وين الهديه؟ عافية بنيتي، وين الشهادة؟ أدري بيج سباعية ورفعت راسي، ما شاء الله عليك، كل عشرات، والهدية مالتك موجودة. باكر راح أغيبا، خافن تقول بچوا بنتك وما كتبوها. شي يصير بحالي باكر مجلس الآباء وتجي كل وحدة شفها بشف أبوها؟